بصح الحية خلويه، منظر شباب. كاين اللي خلا كاع منها. هابدي قلت لك نطلعوا للجبل من جهتكم كاش نهار. اصلا ما كان لك لابد من الاول. بلاصة. سنطلعوا منه ونكملوها ابي كيسموه. البلاصة اللي راح يحط فيها. ها شو هنا، ها شو قارع قارع، ها اوه. على الدين ايجاب. معليش عارف، لا شوف انت عندك الحوالات العام. عندك حقك هنا في الجنان. وين؟ هنا انت تدي. هنايا؟ إيه. لا، في جنان من ابني عمي و بصح انتم تسالوا. هذاك هو لا هما شقنا اللي هي. بصح خي في ديك البطحه فما. هي ديك البطحه من تما وشقهم. إيه، هذوك تدي شوية من جهة تما. زينو. واه دوك جوايه من تما. ما ساوموكش كاع. ما ساوموناش، انا وحدي على حسب ما سقسيتهم قالوا كبيرة لي بزاف. 120 متر عندي. يا شيخ. كاع ما ساوموكش. ما ساومناش لا. بدي الساق برا قبل اخو نكون. الغيمه كي دايرة تحسب نايك نايك شحطه، شتن نايك هاي السل، لا لا تقول نايك السل شحطه. الجبال من هي الجبال ومن البرد القهوة. ها الاخوت كما راكم تشوفوا انا درنا لكم جولة خفيفة خلويه، الهواء نقي، منظر خلاب. واللي مازال ما اشتركوا في القناة عندنا يشتركوا في القناة ويديروا لنا abonner abonner ولا يشتركوا، ديروا لنا like على الفيديو والفيديوهات كاع، خلوا لنا commentaire شباب. خلونا commentaire تاعكم. ايا ونخليكم في الفيديو، وكاش ما خاصكم، كاش ما تستفسروا على كاش محل ولا عفسه ولا، نخليكم ال compte تاع الانستغرام تاعي ولا ال compte تاع الفيسبوك، خليكم في الوصف وفي اول commentaire. هيا تخلوه معنا لها شحال 10 ايام بالك ولا ها متوسطة السيفي محمد. هايا كنا في الخلا نتخلوو، عاود رانا طالعين دروك رانا في ال village، نصور لكم شوية في ال village. هيا باش نختموا الفيديو تاعنا على رمضان قرب، دوك في رمضان مانيش عارف ماشي كيش غادي نطلق فيديو جديد في اليوتيوب، ثم نخلو حتى يفوت رمضان نعاود نقلع نحط لكم les vidéos. استغفر الله الغفور الرحيم. غادي يقرب رمضان ب3 ايام 4 ايام، غادي الحياة تشوف الشعب بزاف مصروف وصوالح وسم. كنا مانيش عارف والله ماني عارف طلعوا تلمسان ديامات ما طلعوش. هاكم عن تجارة الألمنيوم صاحبي هذا الصيفي، ها هو تجارة الألمنيوم. خلي ال numéro تاعه، ما داير ال numéro، لا داير ال numéro صاي، شتو ال numéro تاعه؟ هاي الرومبا الصغيرة. شكون؟ لا مانيش ندوري هكاك. هذا هو ال village تاع ولاد ميمون. اش وليد بريقلاق ولاد ميمون. village تاع ولاد ميمون. هذا هو. رانا جايبينها من عند الدار ودايرين على الجرف، نتمشوا حتى لهنا. انا نمشي ثلاثة في عم في دادور محلات على في رمضان، في رمضان ما تلقاش وين تمشى، الحياة تكون عامرة بالشعب الله يبارك. ها هو الياس خونا امين ثاني، مرحبا بكم عنده. مرحبا بكم عندك. محل نظافة. محل نظافة يا النظافة لازم تكون كاينه النظافه. خصو يكون نظيف. السلام عليكم. سلام. امين مليح خويا، لاباس بالله. لا بصح انت خاصك تضرب البوكس. لازم تكون تتريني البوكس. ها بالبوكس تاعي جيلالي مول الشوايه ها. الدار ما شاء الله عندهم الخبز. سيشو. هذه انا كان عندي وكمل لي ها وقدام. شاب راه يبلع، راه يفركت. شاب راه يبلع. مفهوم ليه. خطره واحد تشد عليه كفته عطاها لي حارة. بطاطا. كفته واش من بطاطا. إيه. صح مليحة حارة، تعجبني هذه انا. شي حارة مريضه. ها هو جديد الله يبارك. صحيح لا صدرك. جميع الاسماك. فواكه لعامكم. حلويات. ها هو العالم العزيز، عالم ها هو العزيز بل الشقيق مالك فلسطين. ها هو عالم فلسطين. ها هو العالم العزيز. وين هو منا؟ حيرها منورة والبرود. ايوا الخوت رانا كملنا الفيديو ونخلوكم ان شاء الله في فيديو جديد. ديروا لنا abonner، ديروا لنا like، commentaire، ونخلوكم يدوم هناكم خوتي.